Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala, et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo اللي فيها ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع واحد التمرين اللي من الطلب الجميع، واحد التمرين اللي كيسول عليه كلشي، درس اللي كلشي كيسول عليه. اليوم غادي نشوفوا الاخوان الدرس ولا تمرين مهم بزاف في الازاحه والمتجهات، وغنخدمش التمرين بالطريقه التقليديه اللي معتبرينها انكم دائما كتشوفوها، ولكن غادي نخدم هذا ليكزارسيس و ميم طون غادي نديطايي معاك جميع القواعد اللي غادي تحتاجها ان شاء الله تعالى في هذا الدرس باش نحيد لك داك الضبابه اللي كاينه كامله في الدرس ديال الازاحه والمتجهات. دونك عندنا واحد ليكزارسيس كيبان بسيط مي كيشمل تقريبا جميع القواعد الاساسيه اللي غتحتاج انت باش انك تفهم معاي الدرس الازاحه والمتجهات وتعرف شنو كتعني، شنو هي الازاحه، شنو هي متجهه، ولا شنو هما المميزات ديالها، كيفاش نديرو نعبروا على جوج المتجهات متساويين اتسيتيرا، وكيفاش نصوب الشكل. وهذا هو الاساس عندنا في الدرس ولا في اي درس ديال الهندسه. نبداو على بركه الله، وقبل ما نبدا ضروري ما تاكد الاشتراك ديالك في لاشين، وضروري ما انك تضغط على واحد لايك باش تفرقع لا فيديو طلع عند الناس جداد. نتوما عارفين الخوارزميات ديال اليوتيوب، كل ما كان عليها تفاعل، كل ما تفرجتي في لا فيديو بزاف، كل ما تابونيتي في لاشين، كل ما خليتي دي كومونتير زوينين. وكنحيي الدراري كاملين اللي كيبداو غير يكتبوا في التعاليق، يكتب علاش كيقول لك المحتوى زوين وخصنا يطلع الكلام جداد باش حتى هما يستافدوا، والدال على الخير كفاعله. ما نطولش عليك، ندوزو للتمرين باش نفهموا. دونك كيف ما قلت لخويا وكيف ما قلت لختي، لا فيديو ما غتكونش فيها لا مونتاج، ما غتكون فيها حتى شي حاجه، غنخدموا كيما خصنا بحال اللي راني جالس معاك في حصه باش تحاول تضبط معاي هاد الدرس مزيان. يلا وجيب ورقه وستيلو، حاول تكتب ليكزارسيس، غنحتاجو بزاف د المسائل. دونك تري بيان، عندي ا بي سي مثلث، تري بيان، وعندي او و اف نقطتان بحيث او كتساوي 3 ا بي و بي اف كتساوي 3 بي سي، اش صورة اف بالازاحه التي تحول بي الى او. هادشي صعيب وهادشي كذا، والسؤال الاول فيه انشئ الشكل. انتبه الله يعطيك الرضا، فين ما يعطيو لخويا فين ما يعطيو لختي واحد التمرين بسطو مع راسك، ما تبقاش معقدو بزاف، نمشيو لابسط الامور وغادي نديطايو هاد المعطيات اللي عندنا هنا من الفوق كاملين، غادي نديطايوهم ونشرحهم لخويا ونشرحهم لختي غير بلاتي عليك، لان بزاف قالوا لي سيدي عندنا مشكل في الازاحه. ولكن دابا ركز معايا وصبر معايا، وغادي نعطيك قواعد وغنقول لك هادشي ديال التمرين وهادشي ديال القواعد، هادشي ديال القواعد اللي خصك انت تكون ضابطهم في الدرس. دونك واخا عطاوك اسيدي التمرين بحال هذا ما قبلتي فيه حتى وزه، ما عرفتي منين تبداه، خدم الخدمه ديال الناس غير بالتباته، وخدم الناس الخدمه ديال المكلخين. انا ماشي نخدم الخدمه ديال المكلخين. قالوا لي ا بي سي مثلث، تري بيان، قالوا لي اسيدي ا بي سي مثلث، غادي نجي انا لهنا وغادي نصوب واحد ا بي سي، نجي للوسط باش يقدني، غادي نصوب واحد المثلث غير بيدي، انت حاول ترسم، تري بيان، غنصوب واحد ا بي سي مثلث، ها ا ها بي ها سي. ياك هادشي اللي قالوا لي، هادشي اللي قالوا لي. قال لك اسيدي او واف نقطتان بحيث، غادي نزيد على داك المثلث واحد جوج النقاطات، نقطه او ونقطه اف، وعطانا معطيات على النقطه او والنقطه اف. تري بيان، دونك انا شنو عطاني في الاول؟ عطاني ا او كتساوي 3 ا بي، اذا او غنصوبها انطلاقا من هذه. علاش؟ لان هي اللي فيها ا او، سي بون. وغادي نصوب اف انطلاقا من هذه لان هي اللي فيها اف، ها هي ها هنا غنصوب هذه بها او وهذه غنصوب بها اف. تري بيان، دونك كل معطى عطاوه لنا ولاش غادي يصلح لنا. دونك انا غادي نستعمل باش ننشا او غنحتاج هذه، وباش ننشا اف غنحتاج هذه. نبداو حنا باو ولا باف؟ نبداو باو بكل بساطه. دونك دابا نمشي انا باش ننشا او، غادي نمشي لانشاء او. شنو قالوا لي هما؟ قالوا لي بان ا او كتساوي 3 ا بي. شنو كتعني هذه الكتابه بالتفصيل؟ وقبل ما نعرفوا هذه الكتابه شنو كتعني لنا بعد متجهه؟ قال لك اسيدي متجهه ا او كتساوي 3 من المتجهه ا بي.
تري بيان. اجي عندي نركزوا انا وياك على واحد المسائل غنسمح، وهذا الشيء قواعد. دونك شنو هما مميزات ديال واحد المتجهه؟ مميزات متجهه. شنو هما المميزات ديال المتجهه؟ ركز معايا. عندي متجهه باغ اكزومبل، حنا دابا خدامين على المتجهه ا ها هي متجهه ا، غادي نخدموا حنا على هذه المتجهه هذه. اول حاجه خصك تعرفها بان ا شنو كيمثل و ب شنو كيمثل. ا كيمثل لينا هو الاصل ديال المتجهه، و ا كيمثل لينا هو الطرف ديال المتجهه. دابا ركز معايا. دونك نتابع، عندي هنا واحد المستقيم باغ اكزومبل، مستقيم. هذا المستقيم عندنا واحد الشخص غينطلق لنا من واحد النقطه ا وغيمشي نحو ا. تري بيان. ها ا بمعنى شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني بان عندي واحد السيد سيادنا، واحد السيد غادي يمشي، قال لك غيبقى غادي من ا وغيمشي في اتجاه نقطة الوصول هي دونك نقطة البداية اللي هي الأصل هي ونقطة الوصول هي هادشي غيصير معايا دقة دقة وراك غادي تفهم مزيان. دونك شنو هي أول ميزة عند المتجهة؟ شنو هي أول ميزة؟ شنو خصو يكون عندها؟ أي متجهة خصو يكون عندها الاتجاه. شنو هو الاتجاه؟ وثاني ميزة باش ما تدوخش هو المنحى. الناس ديال الفرونسي الاتجاه سي لا ديريكسيون، المنحى هو لو سونس. تري بيان. الاتجاه فاش كنهضر معاك انا على اتجاه كنهضر معاك متجهه خصك تميز انت ما بين هادو، غنكتبهم سير بلاصه ونمسحهم. خصك تميز ما بين ا بي، هذه مسافه ما عندها والو، وخصك تميز ما بين ا بي بين قوسين هذا شنو كيعني؟ هذا مستقيم. وخصك تميز كذلك ما بين ا بي اللي هي قطعه، وخصك تميز ما بين نصف مستقيم ا بي. هنا عندنا قوس وهنا عندنا معقوفه، هذا نصف مستقيم. شنو هذا؟ هذا نصف مستقيم. وخصك تميز ما بين ا بي اللي هي متجهه. تري بيان. دونك فاش نعبر لك انا بين قوسين ونقول لك مستقيم تعبر لي بمستقيم. فاش نقول لك مسافه تعبر لي با بي بلا حتى شي حاجه. فاش نقول لك قطعه غتعبر لي بقطعه بين معقوفتين. هادشي هادو من الاساسيات ديال الهندسه. تري بيان. كنشرح هاد المسائل للناس اللي ما فاهمينهمش. دونك ركز معايا. دونك انا عندي اتجاه. تخيل معاي هادي هي المتجهه ديالنا. غادي نقربها لخويا غير بشويه علينا وعقل عليها بهذا. هذه هي متجهه. عندي واحد الشخص غيتحرك من هذه النقطه لهذه النقطه، صافي. هذا الاصل وهذا الطرف، هذه ا وهذه ركز معايا. هاد شويه اللي بقى هنا ما مشاش فين داخل؟ واش داخل في المتجهه؟ داخل في المستقيم، داخل في مستقيم. دونك اي متجهه عندها واحد المستقيم كنسميوه هو الحامل ديالها. تري بيان. مثلا شنو هو الحامل ديال هذه المتجهه هذه؟ هو المستقيم ا بي، هو المستقيم ا جو ميكسكوز، هو المستقيم ا. دونك ما يمكنش انت تكون عندك متجهه وما تكونش محطوطه على واحد المستقيم. دونك ها المستقيم ديالنا كنجيو حنا وكنحطوا عليه متجهه. دونك اي متجهه عندها مستقيم كيتسمى الحامل ديالها، يعني هي كتكون محطوطه على واحد المستقيم. شنو كيتسمى؟ الاتجاه. دونك فاش نقول انا الاتجاه شنو كنقصد؟ كنقول حامل المتجهه هو المستقيم ا بالنسبه لهذه الحاله اللي عندنا هنا. تري بيان. يعني عندنا مستقيم هز المتجهه. نعطيك مثال واحد اخر. باغ اكزومبل عندنا واحد المستقيم دي، الا جيت انا لهنا وعطيتك باغ اكزومبل وقلت لك واحد السيد غادي يمشي من واحد النقطه ا لواحد النقطه دي. دونك هذه شنو كتسمى متجهه. شنو هو الحامل ديالها؟ علاش من المستقيم هي محطوطه لنا على واحد المستقيم سميتو دي، وداك المستقيم ماشي بالضروره تكون فيه غير متجهه وحده، يقدر يكون فيه عدد لا نهائي من المتجهات. واش اتفقنا؟ نعطيك مثال. غادي نجي عندك وغادي نقول لك مثلا هذه سي وغادي يمشي واحد السيد للنقطه اف.
دونك غادي يمشي لنا من هنا لهنا. دونك سي اف شنو هو الحامل ديالها؟ هو المستقيم دي. اذا سي اف و ا دي عندهم نفس الحامل اللي هو نفس المستقيم، يعني محطوطين لينا على نفس المستقيم اللي هو المستقيم دي. بان شنو كيعني اتجاه، بان شنو كيعني اتجاه. تري بيان، عندنا المنحى، دونك غنمشيو للمنحى. تري بيان، ركز معايا دابا. انا فاش غادي نمشي للمنحى، واش هاد السيد مشى من ا نحو ا ولا مشى من ا نحو ا؟ دونك واخا الا مشى من ا نحو ا كتسمى المتجهه ا هي هذه. دونك عندها منحى، يعني منين لين؟ من ا نحو ا. الناس ديال اللغه الفرنسيه غيكتبوا دو ا فيغ ا، دو ا فيغ ا. تري بيان. كاينه واحد الحاجه ثالثه، اللي هو المعيار ولا المنظم ولا المسافه اللي بغينا نقوله. دونك هاد المتجهه هادي من ا ل ب عندها واحد المسافه. واحد السيد غيمشي من فاس لكازا عنده مسافه اللي هي تقريبا شي اكثر من 300 كيلومتر. واش اتفقنا؟ وكذلك يمشي من واحد النقطه لواحد النقطه عنده مسافه. الا مشيت مثلا انا غير في الاتجاه، زدت مثلا هكا في الاتجاه عندكم هكا، راني مشيت بواحد المسافه اللي هو هذا منحى وهذا اتجاه وتا هذه ازاحه كتسمى وتا هذه متجهه. واش اتفقنا؟ دونك هنا غادي يمشي من هذه النقطه لهذه النقطه، كيمشي بواحد المسافه اللي هي هذه. هذه المسافه تقدر مثلا تكون 3 سنتيمتر، 4 سنتيمتر، 5 سنتيمتر، عندها مسافه. المهم المعيار هنا سيلفو بلي، المعيار عندها مسافه. اذا المسافه شمن مسافه؟ المسافه ا. تري بيان، المسافه ا. هادشي مفهوم، هادشي قواعد خصنا نكونوا ضابطين. اخوتي ندوز لحوايج وحدين اخرين، هادشي نمسحو. فهمنا شنو كيعني متجهه. واخا دابا عاد غنمشي لداك المعلومات اللي عندي تما. عندي ا كتساوي ا 3 ا بي. دابا هنا شنو عاطيني جوج المتجهات متساويين، وعاطيني واحد 3 دايره اللي تما تخربق. انت داك الثلاثه بلاتي عليها غنمشيو دقه. دابا اجي فسر لي القاعده ديال فاش كتكون عندك ا شنو كتساوي ا بي. ا كتساوي شنو؟ كتساوي ا بي. تري بيان. شنو كيعني ا كتساوي ا بي؟ اولا شنو كيعني بان جوج المتجهات متساويين؟ غتقول لي اسد علاش كنخدموا هذا الشيء؟ غنقول لك الفهامه ديالك لهذا الشيء هي اللي غتعاونك تصوب الشكل، وهي اللي غادي تعاونك كذلك باش انك تخرج لنا التمارين كاملين ديال الازاحه. لان الازاحه خصك تمشي لها بلا بشويه د ليماجيناسيون ديالك وتكون ضابط. يلا وركز معايا. عندي ا تساوي ا بي. تري بيان. فاش كيكونوا عندي جوج المتجهات متساويين خصهم يكونوا متساويين، عندهم نفس الاتجاه وعندهم نفس المنحى وعندهم نفس المعيار. متجهه المميزات ديالها عندها 3 المتجهات، عندها 3 المميزات. وفاش كنجي انا ونقول عندي جوج المتجهات متساويين، يعني كيتساواو حتى في داك المميزات ب3 بهم. سي بون، متفقين. المتجهه عندها 3 المميزات. وفاش كنقول بان متجهه ولا جوج المتجهات متساويين، هادشي شنو كيعني الحبيب؟ هادشي كيعني الغزال ديالي انهم متساويين حتى في داك 3 المميزات، يعني داك 3 المميزات نفسهم. دونك فاش كيكون عندي شنو كيعني فاش كتكون عندي ا كتساوي ا بي؟ يعني عندهم نفس الاتجاه. وهنا ركز معايا باش نزيد نديطايي مع خويا ونزيد نديطايي مع اختي. كنقول عندهم نفس الاتجاه. فاش كنقول عندهم انا نفس الاتجاه يعني جوج الحالات، يا اما عندهم نفس الحامل، يا اما غيكون عندهم، ركز معايا، يا اما غيكون عندهم نفس الحامل، يعني مثلا هما محطوطين على نفس المستقيم. سي بون، غنزيد لعندك باش تفهمها. يا اما يكون عندهم نفس الحامل، دائما انت كتفهم معي بان الحامل هو هذا، يعني مثلا متجهه تكون من هنا لهنا ومتجهه تكون من هنا لهنا، او لا المستقيمين اللي محطوطين عليهم يقدروا يكونوا متوازيين. هذا المستقيم هذا
هز واحد المتجهه واحده اخرى، وهذا المستقيم الازرق هز متجهه واحده اخرى. دونك يقدر داك المستقيمين اللي هازين لينا داك جوج المتجهات يكونوا متوازيين، دونك فانهما لديهما نفس الاتجاه. تري بيان. هادو جوج، دونك فاش كنقول انا عندهم نفس الاتجاه غتجي لهاد المتجهه اللي هي ا او وغتكتبها على شكل مستقيم، ها هي ا او يوازي ماذا؟ كيوازي المستقيم ديال ا بي. فاش كيكون عندي جوج المتجهات متساويين، المستقيم ديال هاد المتجهه اللي هو ا او والمستقيم ديال هاد المتجهه كيوازي المستقيم ديال المتجهه ا بي. اتفقنا؟ هذا كيعني نفس الاتجاه. نمشي للحاجه رقم جوج. كما قلت لكم الدراري هاد لا فيديو غادي نخليها بلا مونتاج، دونك هادو حسبوهم من الكواليس ديال لا فيديو. تري بيان. دونك المنحى كيكون عندهم اسيدي نفس المنحى، يعني عندهم نفس المنحى. الحاجه الثانيه غيكون عندهم نفس المنحى. فاش كنقول انا نفس المنحى؟ تري بيان، يعني غنمشي من ا ل او، مثلا من ا ل او غتمشي لهاد الاتجاه. ركز معي. ها المستقيم اللي عندي انا ما كنبغيش نمثل لك تما بلاتي نمثل لك تما. ها تري بيان. عندي مثلا انا او كاينه هنا، قال لك اسيدي خصني المنحى اللي نمشي منه لهنا هو المنحى كذلك اللي نمشي منه لهنا. دونك نفس المنحى تقدر تكون بها فين، واخا هي نورمالمون مازال غادي نزيدو واحد 3 هافين، غنزيدو واحد 3 هنايا. تري بيان، يعني عندهم نفس المنحى. دونك المنحى اللي غادي يكون من ا ل بي، يعني مثلا ما تقوليش اللي ما فهمش المنحى، ماشي مثلا ا بي غتمشي في هذا المنحى و ا او غتمشي في هذا المنحى، لا، بجوج بهم غيمشيو في منحى واحد. صافي، بجوج بهم غادي يمشيو في منحى واحد بهادي غتمشي، الا مشات هادي من هاد الجهه دونك حتى المتجهه الاخرى غتمشي لهاد الجهه، الا مشات هاد المتجهه لهاد الجهه دونك حتى هاد المتجهه غتمشي لهاد الجهه في هاد المنحى هذا. متفاهمين على المنحى؟ دونك من ا الى او، يعني غتمشي من ا الى او ومن ا الى بي، دونك نفس المنحى. بقات لنا الحاجه الثالثه. تري بيان. هاد الجوج هادو هاد ثلاثه ما تهزلهاش الدبيله. غيجي واحد اخر غادي يقول لي استاذ يقدروا ما يعطيوناش ثلاثه ويعطيونا مثلا استاذ ا او كتساوي 1 على 3 ا بي، ما يعطيوناش واحد. كندير نتعامل انا مع عندك 1 على 3، انا كنخاف من الكسر. ما تخافش بلاتي علينا، غير بلاتي حنا غادي نشوفوا لحد الان في هاد الجوج هادو في هذا في نفس الاتجاه ونفس المنحى، ما كنحتاجش هادو، ما كنحتاجش لا 1 على 3 لا 3. هذاك العدد فوقاش كنحتاجو في الميزه الثالثه اللي هي نفس المعيار ولا نفس المنظم. عندهم نفس المعيار. صافي، عندهم نفس المعيار. كيفاش ندير نعبر عليه ولا كيفاش غادي ندير نقول له؟ كنجي لهادي وكنكتبها عن طريق مسافه، يعني ا كنكتبها مسافه بحال داكشي اللي كتبت لك في الاول. مسافه شحال المسافه ديالها شحال كتمشي، واش 3 سنتيمتر واش 4 سنتيمتر واش كذا. دونك تساوي ا بي. شحال عندي انا هنا؟ الا كانت عندي 3 غنحط هنا ا او مسافه مثلا. الا كانت عندي فين هي ا او فين هي ا بي؟ ها ا بي هي هذه. الا كانت ا بي كتساوي 3 سنتيمتر فان مثلا نعتبروا بان ا او كتساوي 3 سنتيمتر ونخرجوها، فان ا او كتساوي 3 ا بي. دونك ا او شنو كتساوي 3. شحال هي ا بي؟ هي 3 سنتيمتر، دونك كتساوي 9. دونك شحال غتساوي 9. دونك هنا كتقبض داك المسافه ديال داك العدد وكتضربها في داك العدد اللي عطاوك ولا في داك المعامل اللي عطاوك. هذا ها 1 على 3. الا كتبوا لنا هنا 1 على 3 غنجي غنضرب 1 على 3 في المسافه ا بي. يعني مثلا قال لك اسيدي بان ا او غتكون مضوبله على ا بي ب3 المرات. يعني مثلا ا بي هي هذه، ا بي مثلا هي هذه، ا او شنو غتكون؟ ا او غتكون هاد 3 هادو. صافي، هاد الازرق هو ا بي، ولكن ا او هي من الازرق من الاول الازرق حتى للتالي الكحل، ها هي مضوبله عليها على 3.
صافي هي مدوبله عليها 30 دونك المسافه متبدله. دونك هذه ا بي ولكن ا او كتساوي 3 من ا بي، ها 1 من ا بي، ها 2 من ا بي، وها 3 من ا بي. واش اتفقنا؟ ها المسافه الاولى، ها المسافه الثانيه، ها المسافه الثالثه. دونك مدوبله عليها ب3 المرات. الا قالوا لي 1 على 3 ا بي، الا قالوا لي 1 على 3 ا بي، دونك بحال اللي غنقبض هاد ا بي وغنقسمها على 3، بحال اللي مثلا هذا بيمو وغنقسمو ما بين 3 د الناس. غنقسم هذا النص هذا وغنقسم هذا النص هذا، وانا قسمته لثلاثه ديال الطريفات، هذا طرف هذا طرف وهذا طرف. متفقين؟ الا قالوا لي 1 على 2 نقبض لهم داك المسافه ونقسمها على 2، الا قالوا لي 3 على 2 نقبض داك المسافه وندير لها 3 على 2. ما عنديش الغرام ديال المشكل في داك الاعداد، خصكم غير تعرفوا تعاملوا معاهم. دونك هادشي مفهوم، هادشي مفهوم. هادشي خلينا نطبقوه. مثلا حاول سيلفو بلي تكتب لنا هادشي هنا، حاول سيلفو بلي تكتبوا حيتاش غادي نمسحو. فوالا تري بيان. انا غادي نمسح دابا، خصوصا ا او كتساوي 3 ا بي غنمسحها. فوالا دونك واخا نتابع. دابا غنمشي نحاول نطبق ا او كتساوي 3 ا بي. ها باش غنطبق هادشي تكتبو في التمرين، هادشي هذا تكتبو في التمرين. هادشي غير شرحت لك به شنو كتعني متجهه. دونك قال لك اسيدي ا او كتساوي 3 ا بي، دونك خص المستقيم ا او يوازي المستقيم ا بي. دونك هنا شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي بان نفس المستقيم يعني عندهم نفس الحامل، يعني عندهم نفس الحامل. علاش عندهم نفس الحامل؟ لان هنا وهنا، هنا وهنا ما يمكنش تكون هنا وهنا وما يكونوش مستقيمان متوازيان. اذا نفس المستقيم، اذا المستقيم غيكون هكا. ها الاولى نفس المنحى. فين كتمشي ا بي؟ منين كتمشي ا بي؟ واش ا بي كتمشي لهاد الجهه؟ لا، ا بي كتمشي لهاد الجهه، كتمشي في هاد المنحى. ها المنحى. دونك هذا هو المنحى اللي غنعزل. دونك بي، دونك ما غتكونش في هذا الاتجاه، غتكون في هذا الاتجاه، غتكون في هذا المنحى، ما غتكونش في هذا المنحى. دونك انا غادي نمشي لهاد الجهه نقلب على دونك فين غادي تكون؟ قال لك اسيدي نعبرها بالمسافه، دونك غتكون غير في هذا الاتجاه. دونك قالوا لي اسيدي بان ا كتساوي 3 من ا بي. كيفاش نعبرها؟ ها ا بي الاولى، واخا انا نعبرها بيدي، ها ا بي الاولى انت تعبرها بالبيكار، ها ا بي الثانيه، ها ا بي الثالثه. تري بيان. دونك فين تجي او ديالي غادي تجي ها فين؟ شتي فين غادي تجي وها انا صوبتها. نتمنى انك تكون فهمتي. ما عندناش الادوات الهندسه الكافيه الدراري اللي نقدروا نشرحوا لكم بهم، ولكن جو بونس راه الفكره توضحات. عندنا الاساس ان الفكره توضح والفكره تبان والفكره تكون ناضيه. تري بيان. مفهوم هنا، مفهوم هنا. دونك غير واحد الملاحظه، راه الا مشات لا فيديو، حنا دابا وصلنا للدقيقه 22 جو بونس 23، الكاميرا كتوصل لحد 30 وكتوقف لا فيديو. الا مشات وقفات لا فيديو غادي يكون عباره على جوج فيديوهات، حيتاش ما يصلحليش نمونطيهم بجوج بهم. غنحط لك بارتي مور بارتي. دونك غير تسالي هاد البارتي، الا لقيتيه تلا اكثر من 30 فيديو تسالى سير تفرج للبارتي الثانيه. تري بيان، حنا اتفقنا. دونك نفس المعيار. دونك هادو حنا حددنا فوالا. غنمشي دابا لبي اف، غنمشي لبي اف. هاي غنمسح عليا هادشي، غنمسح عليا هادشي، نمسح عليا هادشي، وغادي نجي وغادي نصوب نفس المعطيات اللي صوبت. هادو اهم قواعد اللي خصك تعرف انت في المتجهه. غادي نجي بي اف، ركز معايا. بي اف بي اف شنو كتساوي لي؟ كتساوي 3 من بي سي. ها بي اف كتساوي 3 من بي سي. شنو استفدنا؟ بان فاش كيكون عندنا جوج المتجهات متساويين يعني كيتساويو في 3 ديال المميزات. شنو هما 3 ديال المميزات؟ كيتساويو لنا سيدي في الاتجاه، يعني عندهم نفس الحامل. يعني بي اف هذه كنكتبها على شكل مستقيم كيوازي بي سي، كذلك كنكتبو على شكل مستقيم. وكذلك عندي الحاجه الثانيه اللي هي المنحى، شنو هو المنحى؟ يعني من بي لاف، من بي الى اف، ومن بي الى سي، ومن بي الى سي. تري بيان. نمشيو نحاولوا نطبقوا هادشي، في الشكل وعاد نمشيو للشكل، عاد نمشيو للمعيار. ركز معايا. نطبقوا هادشي في الشكل، واخا. دونك عندي هنا بي سي، قال لك اسيدي بي سي وبي اف متوازيان، عندهم نفس النقطه، دونك نفس الحامل. دونك النقطه اف
النقطة اف فين غتكون على هذا المستقيم هذا. النقطة اف غتكون على هذا المستقيم هذا. انت حاول دير المستقيم ديريكت معاهم. دونك واخا ها هو صوبنا الاتجاه، قال لك اسيدي من بي الى اف بحال من بي الى سي. فين هي السي؟ فين هي من بي الى سي؟ من بي الى سي كتمشي لهاد الجهه. دونك حتى هنا غادي نبدا من بي الى اف. دونك حتى من بي الى اف خصها تمشي لهاد الجهه. دونك هنا ما كايناش اف. دونك غادي نمشي نقلب عليها لهاد الجهه. شنو بقى لي؟ بقات لي المنحى ولا بقى لي المعيار. ها المعيار فين هو المعيار؟ هو هذا. تري بيان. المعيار شنو قالوا لي؟ بان بي اف هذه غنكتبها ديما في المعيار كنكتبها على شكل مسافه. بي اف كتساوي 3 من بي سي. يعني باش نوصل انا لبي اف خصني نحسب 3 المرات بي سي. غنحسب لك اسيدي 3 المرات بي سي. ها بي سي ما بغاتش. دونك غادي نمشي حد هنا من هنا لهنا وكذلك من هنا لهنا وكذلك من هنا لهنا. اذا اف فين غادي تجيني؟ غادي تجيني ها فين. وانا صوبت اف. انا راه ما مصوبهاش صحيح، ولكن انت مثلا الا كان عندك هنا 4 سنتيمتر راه من هنا من بي الاف غتضربها في 3 غتعطيك 12 سنتيمتر. متفقين؟ دونك هذه بي اف. دونك ها اف. متفقين هنا؟ متفقين هنا. تري بيان. نتمنى انك تكون هادشي فهمتيه وضبطتيه معايا مزيان. غادي ندوز دابا للجمله الاخيره، وهنا بغيتك تركز معايا، وهنا بغيت الحبيب ديالي يركز معايا. نتمنى ان هاد ال5 دقائق اللي بقات في 30 دقيقه تقد باش ما تقطعش الكاميرا باش تقدني انني نشرح لك. دونك بقات لنا جمله. دونك شنو درت دابا حاليا في هاد ال25 ولا 26 دقيقه؟ يلاه شرحت لك المعطيات وجالس كنشأ الشكل. يلاه شرحت للحبيب المعطيات وعطيتك القواعد اللي هما مهمين باش انت تكون ضابط معايا. صافي؟ باش انت تكون ضابط معايا شنو عندك به الغرض. دونك عندي انا هاد الجمله اش صوره اف بالازاحه. دابا حل معايا ودنيك. التي تحول ب الى او. التي تحول ب الى او. تري بيان. التي تحول ب. دونك اف اش صورة اف. دونك غادي تجي هنا واخا باش انا تقدني غادي نكتب لك اش صورة اف بالازاحه. هاد الجمله اش كتعني؟ دابا هاد الجمله كتخلع بزاف ديال الناس. بالازاحه التي تحول ب الى او. تري بيان. هاد المسافه ولا هاد الجمله شنو كتعني لي؟ حنا دابا وصلنا 27 دقيقه. 3 دقائق الخوت ما غاديش تقدني باش انني نشرح لك التمرين عاوتاني كامل. ضروري غنضطر نديرو في دو فيديو باش تفهموا المجهود اللي كنبذل معكم. من دابا واحد شويه ساليتي لا فيديو، من دابا واحد الساعه ولا ساعتين اللي ما قلنا هنا غادي نعلمك. شوف لي الكوميونيتي اللي كنحط فيها لي بوست في اليوتيوب ولا في فيسبوك، وشوف داك الساعات معايا غادي نحط لكم البارتي الثانيه ديال هذا الفيديو، لان الوقت ما بقاش باش انني نمونطي وعادي تابلود. غياخذ هذا الشيء وقت. غنقطع دابا لا فيديو وما تنساش من دابا شي شويه غنولي نزيد نحط لك البارتي الثانيه. خلي لي في الكومونتير واش باغي البارتي الثانيه باش انا نزيد نكمل لك. وخصوصا اش صوره اف بالازاحه التي تحول ب الى او. هنا دابا غير غنسالي غنبدا نصورها وغتكون عندك مباشره. يلا بارطاجي لا فيديو افيك فوز امي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.